السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من البودكاست ديال ديغ افينير. اليوم هذه حلقة مميزة اللي غادي نهضروا فيها على الاستاذ اللي فاش كنشوفوه في القسم، في المدرسه، في وسائل التواصل الاجتماعي، كنشوفوا الثقه، كنشوفوا انسان اللي كيعطينا نصائح، اللي كيشارك معنا معلومات، دروس، كنشوفوا انسان اللي ممكن اننا نثقوا فيه. ولكن ما عمرنا ما كنسولوا راسنا هذاك الاستاذ منين جا، شنو هي الرحلة ديالو، شنو هما الامور اللي داز منهم. وقليل فاش كنتفكروا بانه هذا الاستاذ في واحد الوقيته كان طالب بحالو بحال اي واحد فينا، داز يعني من صعوبات، داز من مشاكل في التوجيه، عانى ربما من امور اللي حنا ما عارفينهمش، وكانوا عنده دروس اللي تعلمهم اللي ربما ممكن اننا نستافدوا منهم. فالحلقة ديال اليوم هي حلقة مميزة غادي نشوفوا فيها التعليم ماشي من الفوق لتحت ولكن من التحت لفوق، في قصة ديال استاذه اللي حتى هي كانت طالبه واحد النهار ودازت من بزاف ديال الامور اللي غادي تشاركوا معنا في هذه الحلقة ان شاء الله. حلقة اللي غادي نهضروا فيها على التوجيه، على المشاكل اللي كيعانيو منها الطلاب، غنهضروا فيها ايضا على الرحلة ديال هذه الاستاذة هذه اللي مثلا نتوما كطلاب ممكن انكم تشوفوا راسكم فيها. فان شاء الله غادي تكون حلقة مميزة مع ضيفه مميزة اللي جاتنا من اكادير اللي هي الاستاذة مريم. مرحبا بك معنا اليوم. شكرا مريم ثاني. شكرا على الاستضافة، شكرا على كلامك الزوين، وشرف لي نحضر معكم في هذا البودكاست هذا. j'espère ان شاء الله نعطي اللي في الجعبه ديالي، و j'espère ان شاء الله نكون خفيفة الظل عليكم وعلى القلوب ديال الوليدات والناس اللي كيتابعونا ان شاء الله. donc استاذه مريم، شكون هي استاذه مريم؟ يعني عرفينا براسك، الحوايج اللي حنا ما عارفينهمش عليك يعني في وسائل التواصل الاجتماعي. d'accord، déjà قلتي واحد الحاجة زوينة بزاف في la description ولا plutôt في l'introduction، هي انه déjà كانت تلميذه، déjà كانت طالبه، déjà كانت كتقرا، déjà كان عندها مشاكل في التوجيه. هادشي كلشي غادي نشوفوه ان شاء الله. sinon استاذه مريم، استاذه ولا مريم plus ou moins، ما غاديش نهضر بصفة استاذه اليوم، غنهضر بصفة مريم. مريم اللي نشات في واحد الوسط امازيغي سوسي من اكادير، من اسره عادية، اسره شعبية، اسره متواضعة، اسره على قد الحال كما كنقولوا، كيتقاتلوا وكيحاولوا انهم يوصلوك لواحد le niveau اللي ما شافوش فيه ريوسهم قبل. الاستاذة اللي كانت مجتهدة في ال parcours ديالها، كانت من الاوائل في المدرسة ديالها. الانسانة اللي كانوا عندها des obstacles في المستوى السادس ابتدائي اللي منعها الاب ديالها انها تكمل القراية ديالها في السادس حبسها. الاستاذة اللي قرات حتى التسعة ودار ليها الاب ديالها بزز منها التكوين، غادي نعطيك des détails من بعد. donc الاستاذة اللي دارت ادب في cinquième وكملات économie في sixième وفي الباك درت الباكالوريا ديالها économie، كيفاش درت ليها غنشوفوه من بعد. donc بزاف ديال الحاجات. donc شغوفة الحمد لله، كنبغي خدمتي. دوك الحاجات كلهم اللي خلاوني انني نكون في هذه البلاصة اللي جالسة فيها دابا، وهذا المستوى اللي كنشوف فيه راسي، النتيجة ولا ثمار ديال واحد الجهد كان في ال parcours ديالي في الوقت اللي كنت كنقرا. وملي كنقول استاذه كنفتخر بها parce que كنت من الصغر ديالي كنشوف راسي ديك الانسانة اللي كتوصل المعلومة كيف ما خاصها توصل، وكانوا الناس خلاو واحد الاثر اللي هو زوين في ال parcours ديالي اللي مازال لحد الان خدامه به. منهم الاستاذ عبد الله ايت سالم، ديما غنبقى ممتنة لحياتي كاملة، قراني في السادس وهو السبب الكبير من بعد الله سبحانه وتعالى انه خلى الاب ديالي خلاني نكمل المسار الدراسي ديالي من وراء الفترة الابتدائية اللي هي الاعدادية. ما شاء الله. وانتي كتهضري ربما هاد الصعوبات اللي دزتي منهم كاملين هما اللي خلاوك انت كاستاذه ما تكونيش غير استاذه اللي كتعطي معلومات وصافي، ولكن استاذه اللي كتحس بالطلاب ديالها، لانه غالب عليك الطابع ديال انه انت في واحد الوقيته كنتي طالبه ودزتي من بزاف ديال الحوايج اللي كانوا خايبين، وحوايج ايضا اللي زوينين اللي خلاوك انه الطالب ما كتشوفيهش كانسان اللي كتلقني ليه واحد المعلومة وصافي، ولكن انسان اللي كتحسي به وتتحسي بالصعوبات ديالو لانك انت دزتي منهم. دابا نرجعوا نبداو من البداية، نقطة البداية، المسار الدراسي ديال الاستاذة مريم، منين بديتي؟ donc الابتدائي ديالي normal كنت من بعدا ما دخلتش في 6 سنين، ما دخلت حتى 7 سنين. بعدا الحاجة اللي بغيت نوه ليها ولا اللي بغيت زعما ان الاباء والامهات اللي كيتفرجوا في هذا البودكاست يردوا ليها البال، هو انه ما تمنعوش ولادكم انه يقراو. بغاو يقراو خليهم يقراو، حتى الا ما كانوش باغيين يقراو حاولوا تشجعوهم وتحفزوهم وتموتيفيوهم وتخليو ليهم le choix انهم يديروا داكشي اللي كيبغيو وما تفرضوش عليهم. انا كنت كنقرا، المهم كان عندي بعدا جوج د الحاجات في الدار. الاب ديالي عنده ديك الفكر ديال انه البنت حدها السادس، d'accord، الفكرة ديال البنت حدها السادس، والبنت تكبر وتزوج، البنت ما خصهاش تكون في ال lycée ولا في collège اللي فيه الاختلاط، البنت ما تركبش الطوبيس باش déplacer parce que البلاصة اللي كنت ساكنة فيها يعني منطقة قرويه ماشي centre-ville، ماشي المدينة، ما تركبش الطوبيس من البلاصة X للبلاصه Y باش انها تقرا في ال lycée ولا في ال collège. donc ماما كانت le contre. ماما خياطة الله يخليها لينا يا ربي، كانت كتقاتل ودير القرعات وتسلف وتكلف على قبل بناتها، حنا ثلاثة د البنات، على قبل المستقبل ديالنا. وكتشوف فينا طبيبه، كتشوف فينا مهندسه، même si راه بجوج بيهم ما قاريينش. يعني راه ماشي ça veut dire انها كدير هادشي وهي قارية واعية ولا عندها منصب، لا، غير الوعي اللي كاين عندها كتشوف بنياتها خاصهم انهم يقراو. ملي كما قلت لك كملت المستوى السادس ابتدائي، كنت من الاوائل، جبت 7 تقريبا في الامتحان الجهوي ديال السادس، وجبت 8 كرتبه ثالثة على صعيد القسم. ما شاء الله. d'accord. et après الوالد ديالي قال لي صافي، هنا سالت القصة ديالك، غتجلسي في الدار تعاوني ماماك في الشقة وتعاونيها في الخياطة والفصاله. انا كنت contre، شكون اللي غادي يساعدني كما قلت لك ولا شكون اللي غادي يجي؟ بابا واحد الانسان اللي شعبي، عنده محل في السوق، وكيجيو عنده مرة الاساتذة يصيبوا عنده الصنادل، مرة كذا، مرة المعلمين، مرة المدراء ديال المدارس. قال له سي عبد الله ايت سلم والو، ديك البنت خصك تخليها تقرا وصافي، ما خصكش تحبسها. قال لي لا، وانا ما عنديش وكذا، ومن هنا وكيفاش غتمشي تقرا ليا في بلاصة هذا الاستاذ ديالك اللي دوا مع المعلم ديالي هضر مع بابا، قال لي d'accord واخا. قال لي شوف، الا كنت vraiment كتعتبرني صديق ديالك وكتحترم زعما العلاقة اللي بيني وبينك، خلي مريم تكمل ال collège. قال لي واخا. قال لي راه دابا غادي يكون ان شاء الله collège راه كيقادو غيكملوا. قريت في ال collège الانوار. عاوتاني في طريقي شكون؟ سي علي ايزيليغ. d'accord. قريت السابعة normal، الثامنة normal، التاسعة normal، كنت من الاوائل وكنت قرايه. انا زعما في ال parcours ديالي كنت شغوفة بالقرايه. نفس الحاجه، شنو غادي يطرا هنايا؟ غادي يطرا واحد القفزة ديال انه الاب ديالي صافي décida انه vraiment التسعة غادي نكمل تسعه، وما يمكنش انك تمشي من البلاصة فين انا ساكنة اللي هي التمسيه حتى الانزكان اللي فيها l'école، اللي فيها ال lycée، نركب الطوبيس ديك الساعة 150 درهم la carte d'inscription باش انني نكمل lycée ديالي، ما كاينش. و du coup واحد الحاجة عاوتاني اللي très importante بالنسبة ليا، انه كيكونوا الاباء عندهم راي وكتكون العائلة في ال background ولا في ما وراء الكواليس، خصها تزوج بشحال، خصها تتاهل ما تكاستي غير اش غدير بالقرايه، اش دير؟ قالت لك تمشي في الطوبيسات وتبقى طالعه هابطه، ما عندها ما دير بالقرايه. يعني الوحيدة اللي كانت معاك في هذا القرار هي ماماك. وكيقول لها بابا صافي، قال لها شوفي، انا غادي نخليها تكمل ولكن غتكمل في التكوين المهني. ملي جبت بطاقة الرغبات، هنا كنوه ولا كان زعما كان insister على واحد الحاجة اللي هي التوجيه. d'accord. ملي كنقول بطاقة الرغبات كنعمرو صافي، كنديرو باش دي شنو بغينا نديرو. شنو غي نعمر؟ غادي نعمر التكوين المهني. التكوين المهني اللي هو اش؟ الفصاله والخياطه، باش يكون عندي ديبلوم، باش نولي نخيط، باش نولي نعاون ماما على حسب المصروف، على حسب خوتي اللي صغر مني الى اخره، نتعاونوا على هذا الشيء كامل. قلنا واخا ماشي مشكل. قالت لي ماما واخا، لكن راه هي باغا تكمل قرايتها. قال لها لا، ما هذيك اللي ما غاديش تكون. درت التكوين المهني في بطاقة الرغبات، الرغبة الاولى التكوين المهني، الرغبة الثانية التكوين المهني، الرغبة الثالثة اداب وعلوم انسانيه ماشي علوم، مع العلم ان الميول ديالي ال maths، physique، كنت محبة اللغة الفرنسية من صغري. وداك الاستاذ يمكن المعلم اللي هضرت لك عليه، سي عبد الله ايت سلم، استاذ والمعلم ديال اللغة الفرنسيه. سبحان وبين وبزاف ديال les astuces وبزاف ديال les méthodes اللي تعلمتهم منه، الطريقة ديال التلقين ديالي دابا للدروس والطريقة ديال الخدمة ديالي مرسخين في دماغي بديك الطريقة باش كان كيخدم معنا، حيت حببني في ديك المادة بطريقة باش كان كيخدم، هي باش كنخدم انا دابا حاليا مع الوليدات، سواء à distance سواء présentiel. درت التكوين المهني، درت الشهر الاول عندنا les charges، مقص، سنتيم، توب. هنا الوالد ما بقاش عنده انه يدير لك l'inscription بحال ال collège ولا ال lycée وتكملي وصافي، شري لك الكتب وتمشي تقراي، غادي جاي داخله. لا، كل مرة كتقولي لديك المدربه ديالنا هاد التوب ديال التكاشط، هاد التوب ديال الجلالب، هادي. وانت خاصك تشري داكشي. وبابا ماشي في الامكانيات ديالو، ماشي في الاستطاعة ديالو. قال لنا مالي على حالتي، صافي خلي الزمر يرجع يقرا. رجعت نقرا. شنو من حاجة غادي ندير؟ ادب. حيت عندي في بطاقة الرغبات تكوين مهني، تكوين مهني، علوم انسانيه، ما عنديش ادب وعلوم انسانيه. voilà، ما عنديش علوم. donc فاش درت ادب في cinquième كنتلقى مع واحد الاستاذ الله يذكره بالخير في cinquième سميتو عبد الغني. فاش كنقرا cinquième ديالي انا كنقرا مزيان في ادب، ولكن كنت من les meilleurs. علاش؟ parce que déjà انا علمية و le niveau ديالي ماشي هو ديال الادب. le niveau ديالي ولا الميول ديالي plus ou moins، ما غاديش نقول le niveau، الميول ديالي علمي ماشي ادبي. ولكن في اللغة الفرنسية بالضبط، هو كان استاذ ديال اللغة الفرنسية، كان كيشوفني ديك المجتهده، ديك البنية ال active. انا اصلا en contrepartie الكاريزما ديالي ولا personnalité ديالي عاونتني فيها بزاف، العمل الجمعوي، جمعيات، دار شباب، المسرح. كونات فيا واحد la personnalité في le fond ديالي. وانت فاش كنتي في الاعدادي؟ en parallèle. Donc الايام الثقافيه، الاسابيع الثقافية في ال collège كذا. Donc فاش اللي كندير la présentation ديال un exposé مثلا في قدام التلاميذ وهذا، كيشوف فيه ديك الانسانة اللي ممكن انها كت prononcer مزيان، كتقرا مزيان، كدير des recherches، كتقلب. Donc قال لي بنتي مريم، شوفي، ملي غادي تعطاكم بطاقة الرغبات، ديك الساعة باقي le choix انك دير ت changer، زعما ت switcher من الادب l'économie. قال لي غادي يجي الموجه، ملي غادي يهضر معكم وكذا، قولي لي بغيت ندير l'économie، وشوفي شنو غادي يقول لك، باش ديك الحاجة اللي غادي يقول لك ركزي عليها في الدورة الثانيه. الدورة الاولى فاش كنقدروا اننا ن switcher يو من ادب l'économie. داكشي اللي دار. قالوا لي في التوجيه ديك الساعات راه خصك تكوني parmi les meilleurs في la langue française، في les mathématiques، وفي je pense anglais، شي حاجة بحال هكذا. هاد les trois matières، ce sont des conditions باش انهم يعطيوك le choix ديال انك ت switcher من ادب l'économie. وسالا العام، جبت 17 في ال cinquième ديالي، كنت la deuxième au niveau ديال lycée اللي كنت كنقرا فيه. ما شاء الله. Et après كنتسنى la réponse واش غيعطيوني économie ولا لا، وعطاوني économie. ما شاء الله. وشنو طرا؟ ان sixième ديالي فاش قريتو، يعني قريت ادب، وشنو كندوزو في المواد الجهوي؟ المواد الادبيه. يعني العربية قريتها ادبية في cinquième، يعني راه كنت فيها من les meilleurs. sixième ديالي فاش اللي بغيت ندوز الجهوي، دوزت في العربية والتربية الاسلامية والاجتماعيات و français. Donc هاد les matières هادو كنت فيهم اصلا ادبية، يعني متعمقه اكثر من الناس العلميين. جبت 18 في الجهوي ديالي، يعني بحال اللي قلتي الحمد لله تيسرات الامور. من موراها جاتني صعوبة في deuxième année bac، ما كانش عندنا الامكانية باش نديرو السوايع. شنو كنت كندير؟ كنت كندير مرة مرة مع ماما السورجي، مرة كندير لوغلي ديال تحت الجلالب، ديك 10 دراهم، 20 درهم. كت bricoler. كت bricoler، voilà exactement، باش كديري les cours ديال compta، les cours ديال l'éco، les cours ديال l'organisation des entreprises. خديت الباكالوريا ديالي ب 15. ما شاء الله. وكملت في l'INES ديال اكادير نيت الاساتذة ديال التعليم. Et après affectيت في الداخلة ديال الصحراء، خدمت فيها 2 ans. وقعت واحد الحاجة اللي واحد l'accident اللي هي grave بزاف، اللي خلاتني انني نخرج من l'état، من التعليم، ونجي لاكادير. اولا قربت الوالديه، ثاني حاجة خديتها كتحدي، ك challenge ديال انه voilà، parce que l'accident اللي وقعت c'était grave بزاف، اكثر من القياس. درت فيها، دخلت فيها زعما في واحد la situation اللي هي شوية psychique خايبة بزاف، اللي ما بقاش عندي ديك البنت اللي لها عندها ال confiance en soi، ما بقاش ديك البنيته ولا ديك l'élève اللي كانت كتهضر devant tout le monde في les exposés، في دار الشباب، في المسرحيات، ما بقاتش، parce que الضربة جاتني في فمي، في le visage ديالي، سنيناتي. المهم واحد la situation اللي vraiment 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 كانت grave. وخديت هاد ال challenge ديال انه اولا خاصني نقرب لحدا مالين الدار، عوض من الداخلة نجي لاكادير، de un. De deux نخرج نتواجه مع المجتمع، parce que كانت ضربه في فمي وخدات ليا وقت طويل باش انه ترجع هاد الابتسامة اللي كتشوفي دابا. Donc كنت كنقول واش vraiment غادي نرجع كيف ما كنت؟ واش vraiment نقدر انني نضحك كيف ما كنت كنضحك؟ واش vraiment نقدر انني نقري؟ واش vraiment نقدر انني نكون sur scène، نكون قدام التلامذ والتلامذ كيشوفوا فيا؟ واش ممكن؟ صافي خديت هاد ال challenge. تماك فين جات الفكرة ديال ال social media. Voilà، donc هذا en bref. Très bien، عرفتي دوزتيني من واحد القصة اللي فيها سبحان الله بزاف ديال الصعوبات. انا نوقف على الرحلة ديالك باش انك تكوني زعما باش انك تكملي الدراسة ديالك، ما كانش رحله سهله. وربما هادشي اللي خلاك انك تكوني مجده ومجتهده في القراية ديالك وفي الدراسة ديالك. وانا متاكدة انه كاينين بنات ربما في واحد القرى اللي تا هما تيعيشوا نفس المشكل، تا هما والديهم ما بغاوش يخليوهم يكملوا الدراسة ديالهم. شنو غتكون الرسالة ديالك لهاد البنات هادو؟ شنو باش غتنصحيهم بناء على التجربة ديالك؟ اشنو غنقول لهم؟ غنقول لهم والله الا بورزت، غنقول لهم باللي ديروا يقينك في الله سبحانه وتعالى، ديروا يقينكم في الله سبحانه وتعالى، وديروا في بالكم باللي اللي مكتبه لكم هي اللي غادي تشوفوها، ولكن تكون عندكم واحد العزيمه، واحد الاراده، واحد ما ماشي الرحلة تجي تجيكم كما كنقولوا، وتكونوا قد الكلمة ديالكم. اللي كنقول لبابا ديك الساعات راه غادي نخدم، غادي نولي استاذه، غادي نولي استاذه. انا كنت من صغري كنقول غنولي استاذه. راه دابا كيشوفها فيا مسكين، راه كيقول لي الله يسمح لي منك. كونوا داك l'exemple اللي ديال بينك وبين راسك، انك تشقي طريقك وتمشي فيه مزيان مزيان مزيان، باش في الاخر والديك تفرحيهم بال résultat، parce que ملي كيشوفوا ال résultat. راه كيقول لك هكا اللي كما قلتي دابا، الله يسمح ليا منك، الله يسمح ليا منك بنتي. donc علاش كيقول لك الله يسمح ليا منك؟ parce que vraiment كانت عنده واحد la vision ديال انه ممكن تخرج الطريق، ديال انه ممكن يديوها البنات ديال المدينه، حنا ولاد القرى، ممكن حنا في اسره محافظة تمشي تقرا في. هو غير خايف عليك، خايف عليك. mais ملي كتبيني ليه ديك l'image ديال انه لا، c'était le contraire، c'est totalement le contraire، راه sûr et certain غيكون fier de toi، fier. ان دابا حاليا بابا راه ما عندوش ال social media في مره، لا واتساب لا انستغرام لا والو، ولكن كيتلاقى مع ناس في الواقع كيقول لي واش بنتك اللي كتقري ال français؟ تبارك الله عليها. كيقول لي راه كنفرح، كنقول لي شتا بابا كنتي غتحرمني، كيقول لي والله يسمح لي منك بنتي. donc هذا un petit message ديال انه soit quel est le domaine اللي بغيتو ديروا، زعما من وراء البكالوريا ديالكم تكونوا غير قد داكشي اللي كتقولوا. vraiment يخليك باك ولا امك ولا ما يخليكش كاع، ملي كتدخلي معاه في واحد التحدي ديال انه voilà راه هذيك الحاجة راه بغيتها. خاصك تبيني ليه. سيري ليها، حيت راه كما قلتي مريم راه هي كيخافوا علينا، question كيخافوا علينا فقط. mais le message اللي غنقول لجميع الناس، soit qu'il est واحد الحاجة درتيها في قدام عينيك، سطر ليها les notes. مثلا انا السابعة ديالي حبسني القلب في السادس، درت التاسع حبسني، sixième مشيت خديت البكالوريا ديالي قريت، déplacيت من اكادير للداخله، راه كيلومترات، راه ما كنشوفهم حتى العيد الكبير. ومع ذلك كيجيو عندي مرة مره، كنجي للدار مرة مره، ولكن صافي ديك الغمامة اللي كانت في الاول ديال انه لا بنتنا كذا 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 ما بقاتش، صافي ولا ال confiance، ولات العلاقة وطيدة لحد الان. دابا راني جاية من اكادير لكازا، هو اللي جا في راسي. ما كاين صافي، ما بقاش، ما كيبقاش داك الاشكال. ما كيبقاش داك le manque de confiance، حيت الوالدين راه ما كاينش شي اب ولا شي ام فوق الارض كما بغى يكون ما كيبغيش لولادو الخير، ولا وكيبغيونا نكونوا حسن منهم. donc le fait ديال انهم كنكونوا حنا باقيين صغار، خلي بينوا ليهم غير انكم زعما النية ديالكم وداكشي اللي بغيتو ديروا راه مزيان، ما كيخالفش شي حاجة بينكم وبين سيدي ربي، راه غير ضوء عليك. كيف الامور مزيانه. وربما هو غير فقط نقص ديال الوعي، لانه الوالدين ملي ما كيكونوش هما ما قاريينش، فما عارفينش شنو كاين في هذيك القرايه، ما عارفين شنو غادي يقدروا، كيفاش غيخرجوا الوليدات ديالهم، شنو غادي يكون المسار ديالهم الى اخره. فشنو هي الرسالة لهاد الاباء واولياء الامور اللي ما تيدعموش والديهم في القرار ديال الدراسة وما تيخليهمش انهم يكملوا؟ الوالدين اللي ما كيخليوش وليداتهم يقراو ولا يكملوا، كنقول لهم شوفوا، اولا ما كتعرفش سيدي ربي داك الابن ولا ديك الابنه شنو داير ليه في رزقه. الحاجة الاولى. الحاجة الثانية، شوف les exemples ديال الناس اللي هما ناجحين. واش انت ما تبغيش ولدك ولا بنتك ينجح؟ Bien sûr que Bien sûr. Donc شوف، ما انت غير supporter، عطية غير le support. عرفتي الا ما كانش مريم حتى le support مادي، بعض المرات ما كيهمش، بعض المرات كنحتاجو غير le support اللي هو معنوي، يقول لك الله يسر لك بنتي. حيت مثلا حنا في la période ديال الصغر ديالنا درنا bricolات، مثلا خدمت ménage، خدمت في اتصالات la saisie، خدمت في magasin service qualité، des services اللي ما يطيحوش لكم على بالكم ديال ان هاد الاستاذة كما كتشوفوها دابا كانت، ولكن خدمت فيهم. علاش؟ حيت كنشوف انه كاين واحد le manque في le côté financier، ولكن كنت نحاول نغطي، ولكن ما كنتش محتاجاه، كنت محتاجه le côté psychique، le côté ديال ال moral، le côté ديال l'encouragement، شي واحد يبوسيك يقول لك يا بنتي شنو درتو اليوم كذا، المسائل كي غادي الامور، واخا بعيدة من المدرسة وصبري شوية ما لا ما كانش، ومع ذلك تقاتلت فيها. Donc le message اللي غادي نقول les parents، الله يجازيكم بخير عافاك، خاصة الامهات، حيت كيكونوا الامهات قرابات بزاف للابناء ديالهم والبنات ديالهم. تصاحبوا مع بنيتاتكم، عرفوا شنو تيديروا، عرفوا فين تيمشيو، ما ديروش عليهم داك le contrôle اللي هو over، ما ديروش عليهم داك الرقابة اللي من الفوق، حيت الضغط يولد الانفجار. حاولوا انكم تقربوا ليهم، تكسبوهم، تكوني صاحبتها. الاب هو السند، الاب هو كل شيء في الحياة من مورا الام bien sûr، ولكن ما تزيروش على وليداتكم وما تضغطوش على وليداتكم وما تحرموش وليداتكم، حيت غدا ولا غدا ملي غادي تكون شي حاجة خايبة في المستقبل ديال ولدك ولا بنتك، يقول والدي خرجوا عليا ما خلاونيش. Exactement، خليهم يديروا وما يختاروا الطريق ديالهم، وانتم دعموهم في هذاك الاختيار. والدعم راه ماشي ضروري كما قلتي يكون مادي، ربما الدعم بعض المرات كيكون غير معنوي، انك توقف معاه وتقول لي انا ولدي الله يرضي عليك انا راه معاك، سير في هذيك الطريق، راه حنا خلفك، راضيين عليك ومعاك. Et bien sûr بالنسبة للطلبة يعرفوا راسهم فين غاديين ويتقاتلوا ويمشيو في هذاك الطريق jusqu'au bout. ربما ممكن انك تقرا وتخدم en même temps، بحال le cas ديالك، بحال le cas ديالي انا قريت وخدمت en même temps، باش انك تتحاول انك دير ما في جهدك باش توفر الظروف المناسبة باش انك توصل لهذاك الهدف. وربما هذه حتى هي غتكون رسالة للناس اللي موفرين لهم جميع الشروط، لانه كاين اللي اليوم. والديه واقفين معاه. الطريق واضحة بالنسبة ليه، عنده اي كلشي. حاجه، اي حاجة احتاجها كاينه موفره ليه، ولكن هو ما باغيش يقرا وما باغيش يدير مجهود. فراه ربما غير ملي كيتعرف بانه الناس كيتقاتلوا غير باش يقراو، هذه غتكون واحد فهمتي، واحد واحد الحاجة ال push، تحلك عينيك. تحليك عينيك على شنو طاري. اليوم هضرنا على ان الانسان يلقى طريقه. ما كانش بالنسبة لك ساهل انك تلقاي طريقك وانك تعرفي راسك فين غادي تكملي. كيفاش؟ لكن الحاجة الوحيدة اللي قطعتك، سمحي لي، هي انني كنت من صغري باغا نولي استاذ. يعني هذا الحلم جاك من من الطفوله. صغري. Très bien. وملي كنشوف des exemples اللي عاونوني باش نكمل في ذاك الطريق، اللي هما هاد الاشخاص اللي ذكرت لك، سي عبد الله ايت سالم المعلم ديال اللغة العربيه، اللغة الفرنسية والمواد العلمية في الابتدائي ديالي، والسي علي ايزيلي الحارس العام ديال ال collège، والاستاذ عبد الغني اللي قراني الفرنسية في cinquième. هادو خديتهم des exemples، نقدر نقول لك كل واحد منهم خديت منه تعلمتي شوية، منه شي حاجة. تعلمت منه شي حاجة اللي مازال à ce jour là خدامه بها. Très bien. خاصة في الاستاذ عبد الغني في cinquième ديالي، اللغة الفرنسية، كيفاش كان كيلقي لينا، كيفاش كيعطينا les exposés، كيفاش كيخدم معنا، والسي عبد الله ايت سالم كيفاش كيدير معنا ال révision ديال la leçon اللي قبل، عاد باش كندخلوا في une nouvelle leçon، باش التلاميذ ديما كيكون au courant de la leçon ديال هاد الحاجه. باقي خدامه بها الان، لا في les lives ديالي كندير لهم مثلا نخدم la boîte à merveilles، le titre de l'œuvre، le nom de l'auteur، la date de naissance، la date de parution، et cetera. نديرو un rappel هو الاول، عاد ندخل في الدرس، وملي نسالي الحصة الجاية ندير un rappel عاوتاني، وكتبقاي غادية في واحد l'enchaînement ديال الدروس، وانت كديري un rappel ديال داكشي اللي فات، حيت ممكن داك التلميذ ماشي 100% دار la préparation ديالو في الدار، ولكن انت كديري مع la préparation au cours de la séance، كتبقى ديما l'information. يعني كل استاذ اللي داز من حياتك خلى فيك واحد الاثر، وهما اللي خلاوك انك تزيدي تشبتي بالحلم ديال انك واحد النهار غتولي استاذه وغادي تاثري في واحد الوليدات كما هذوك الاساتذة اثروا فيك. لكن انا غنرجع عند واحد النقطة اللي هضرتي عليها ديال كنتي استاذه كتقري في التعليم العمومي، وواحد النهار خديتي القرار وقلتي انا غنخرج من التعليم العمومي وغادي نمشي في التعليم، يعني غادي ندير les cours les étudiants، يعني غنمشي في داكشي خصوصي ديالي انا، بسبب واحد الحادثة اللي طرات لك. وهضرتي هنايا على واحد المشكل ديال الثقة في النفس، بزاف ديال الوليدات اليوم تيعانيو منه. كيفاش، بغيت les détails، كيفاش خديتي هذا القرار؟ كيفاش هاد le déclic؟ كيفاش هاد le déclic؟ داك le déclic وقع، المهم طرات l'accident في الدخله، كنا تقريبا في le mois 4، كنا في le mois 4 وقرابي les examens régionaux ديال les élèves ديال première année bac. يا اما غادي تكوني ضروري في la surveillance، غادي تكوني في الحراسه، وغتكوني ضروري في la correction ديال les examens. ديك الوقيته كنتي استاذه في التعليم. bah voilà، في lycée في الدخله. donc ديك la période قربوا les examens régionaux. les examens régionaux كيدوزو عندنا في le mois 5 في la fin ديالو، donc غادي خصني نكون في la surveillance ديال les autres matières اللي ماشي français، وغادي خصني نصحح les examens régionaux ديال التلاميذ. وانا ديك la période في le mois 4 تقريبا وقع لي وقع، donc وقعت l'accident بواحد la situation اللي هي خايبة بزاف، مشاو لي فيها السنينات ديالي ديال القدام، psychiquement ماشي هي هادي، كانوا 28 غرزه تقريبا، واحد la situation غادي نصيفط لك l'image وتقدري تبارطاجيها، ما عنديش مشكل، باش يعرفوا التلامذ ويعرفوا الناس باللي راه ماشي اي ضربه ولا اي حاجة طاحت علينا ولا اي حاجة وقعت لينا صافي راه c'est la fin du monde. لا، راه ممكن ربي دار لك داك ال switch ولا دار لك داك الحاجة فيها خير، نقولوا فيها خير، حيت ممكن ان تحيد لك واحد الحاجة خايبة في طريقك، كون ماشي داك l'accident على الله شنو غيطرا. ممكن انه داك ال salaire اللي vraiment كنت كناخذو vraiment ما كانش كافيني مع ال loyer ديالي، مع الحياة ديالي الخاصة في الداخله، و même temps خصني نعاون عائلتي، عندي خوتي الى اخره، بزاف د الحاجات. دار ربي داك switch ديال انني غادي غتوقع l'accident، غادي ندفع certificat médical فيها تقريبا 21 يوم الاولانيه، من بعد تحيدوا الغراز، عاود certificat médical واحدة اخرى. كنشوف راسي شنو كيوقع ليا، ما كنتش كنفكر في راسي اكثر ما كنت كنفكر في التلاميذ اللي انا مضيعاهم في ال lycée. يعني كنت كنقري وعندي des groupes ديال première année bac، le mois 4 ما بقى والو الجهوي. تشاورت مع مالين الدار، قلت لهم voilà انا غادي نرجع لاكادير، غادي نجي لاكادير، حيت ما يمكنش اني نبقى هنايا، شكون غيرد ليا البال؟ شكون غادي يبقى يديني ندير les soins؟ psychiquement اصلا déjà في le fond ديالي ماشي هي هذيك، زيد عليها التلامذ اللي في سميتو خاصني واش غادي تكملي ولا ما غاتكمليش. ديك la question بقات لي في بالي مع مالين الدار، mais مع الادارة كيقولوا voilà 21 يوم يقدر ترجع. واش غادي نخدم بال bavette؟ كيفاش غادي ندير نشرح؟ كيفاش غادي ندير نخدم؟ واش غادي نحيد ديك la bavette وفمي سنيناتي مازال ما كاينينش ومكاش نديرهم الا ما كانش الفوق مخيط وحيده الخياطه؟ واحد la situation vraiment لا احسد عليها. صافي درت la décision، درت صلاة الاستخاره، قررت انني غادي نحبس التعليم. مرة مع l'état و next étape ربي اللي عالم بها. ما كنتيش عارفه ديك الوقيته شنو غادي ديري من لا بعد. في مرة صافي جيت لاكادير، في مرة جيت لاكادير، تعالجت هنايا، تعالجت في اكادير، مالين الدار معايا، الوالدين ديالي، العائله، كلشي كان معايا الحمد لله. Et après خويا كان كيخدم ال SMMA، يعني tout ce qui est en relation avec marketing، marketing، social media، ال ads et cetera. يلاه بادي، وكنت كنشوفو كيدير، كيطلق ال ads، حملات اعلانية مع للناس اللي عندهم 20 K، 30 K. نقول ليه ما كرهش زعما نوصل لهاد ال level، ما كرهش نوصل لهاد le niveau هذا. وفمن كنت كنتفرج؟ غنصدمك، كنت كنتفرج في maître محسن. شو سبحان الله، داز معنا في البودكاست. كنت كنتفرج فيه وكنت كنقول ليه هكذا، وكنوجه ليه تحية من هذا المنبر. كنت كنقول لمحمد خويا بغيت انا نولي ندير les lives، بغيت انا يتفرجوا فيا التلاميذ، بغيت حتى انا ن partager زعما l'information واخا غير من الدار. علاش؟ حيت ديك الساعه، حيت انا مازال ما بريتش، la situation ديالي، la santé ديالي مازال ما كتسمحش ليا، و en même temps تبع مع psychiatre، parce que ما كنتش كنقدر انني الا جا عندنا شي حد يطمن عليا ولا يقول تلاقاي بهم، ما تخليش شي واحد يشوف. في مرة ما كنتش كنقدر. صافي وخديتها un challenge ديال انه غيخصني شي حاجة اللي نهضر فيها قدام الناس، ولا نهضر فيها قدام الكاميرا ولا المراية ولا je sais pas quoi، غير باش انني نرجع ديك ال confiance en soi، نرجع ديك مريم اللي كانت، نرجع ديك مريم اللي كانت كتضحك وكلشي كيقول لها سنياتك مكادين، واش قضيتي مع الطبيب؟ فهمتي؟ ديك الابتسامة اللي من le fond. وكما قلتي قبيله، كنت كنعطي التلاميذ، كنعطيهم vraiment، كنعطيهم داكشي اللي كنعرف وما كنقصرش، حيت كنت كنبغي خدمتي لحد الان الحمد لله. فبديت بالفيسبوك. فاش بديت في la période ديال كورونا، تصادفت مع كورونا، كلشي جالس في الدار، الناس كي consommer يو اي حاجة عطيتيهم، الناس كيقلبوا على l'information. بديت بالفيسبوك، درت سبوره. هادشي اللي كنقول لك غادي نعطيك كامل les photos ديالو exclusives، تقدري ت partager هم ولا تبينيهم في le podcast. Et après درت واحد السبوره في البيت ديالي، كنحط كرسي، عرفتي داك الكراسي ديال البلاستيك اللي كنجلسوا عليهم ملي كنكونوا مالي الحريره؟ بحال هادوك، كنحط فوق منه bidouze ديال 5 يترو والتليفون ديال ماما. باش كتصوري؟ هذا هو le trépied ديالك؟ اه، هذاك هو le trépied. ما عارفاش شنو هي ال backlight، ال lighting، ال micro، داكشي كامل ما كنتش كنعرف، ولا ال softbox ولا حتى شي حاجه. بدات هكذاك كن partager l'information في الفيسبوك. ما كنعرفش نسد les commentaires، ما كنعرفش الا بغيت نقرا ال commentaire خصني نكون انايا قدام le tableau، من هنا نرجع لهاد الجهة باش نقرا ال commentaire، عاد نعاود نرجع. فهمتي؟ كاين الناس اللي كيقولوا زوين، كاين الناس اللي كيقولوا خايب. صافي بدات هكذا. وبقيتي غادا. بقيت غاديه. وصلتي اليوم شحال تقريبا؟ تبارك الله ما شاء الله. 670. ما شاء الله، 1000 واحد. 670 K، وكاين des vidéos اللي ضاربين الملايين الحمد لله. شوفي، ما نكذبش عليك مريم، زعما بصدق وبامانه، عرفتي دوك زعما بالنسبة ليا انا ما كنشوفوهمش ارقام، كنشوفهم ناس عجبتهم طريقه الخدمة ديالي، ناس حبوني، ناس كيبغيو الطريقة باش كنوصل ليهم l'information، حيت راه كل عام، انا كل عام في الاخر ديالو كنبكي، ما كنسخاش بالتلاميذ ديالي. لانه غادي يطلع صافي. لانهم تيطلعوا. كاينين تلاميذ لحد الان في deuxième année bac باقي le contact الحمد لله. كاينين des élèves اللي قراو. عرفتي الفرحة وما فيها، c'est que بعدا اولا هما، كنقولها دائما، هما الناس اللي تقوا فيا في الفيسبوك، هما السبب ديال هاد مريم دابا، حيت كنت مشات ليا ال confiance en soi ديالي، ما كنتش كنقول انه غادي نكون هكذا باقي ولا غادي نضحك هاد الابتسامة ولا فمي غيرجع لي كيف ما كان. ما كانتش في مره، يعني ملي كنت كنهضر. تحديتي راسك وقلتي صافي انا غادي نبدا، peu importe. وحطيتها comme objectif وبقيت خدامه. مرة كنكون دايرة l'appareil، مرة كطيح ليا، كنقول لهم مثلا le live عندنا مشكل في ال connexion، نرجع من بعد. كانوا des trucs اللي ما وراء الكواليس اللي vraiment اول مرة كن partager هم. Bon، باش الانسان يعرف بانه راه ملي كتشوف شي واحد اللي واصل ولا استاذ اللي وصل لواحد le niveau، راه ما كانش ساهله، راه كل واحد كيدوز من تحديات اللي ما عالم بهم غير الله سبحانه وتعالى. هنا فين اللي مهم هو ديك البدايه، هو الانسان انه ياخذ الخطوة الاولى، موراها ملي كيشق طريقه راه كيلقى كيلقى. واي حاجة خصك ت supporter ها في طريقك، ماشي ça veut dire راه شقيتي طريقك ودرتي le premier pas، ça veut dire راه صافي الحياة en rose، راه la vie en rose، non. غيجيو مشاكل، غيجيو تحديات. ضروري تمشي لك la page. مشات لي la page فيسبوك، كانت فيها تقريبا 650 K، كنت دايرة العرض ديال العام première année bac ب 50 درهم وكنت فرحانة بها. كيدخل عندي 100 واحد، 150 واحد، ما عارف، مازال ما كنعرفش كيفاش ن gérer الامور، واش تجاوبي على les messages اللي كيجيوك ديال confirmation، واش تصيفطي les PDF، les PDF كيصيفطوهم التلاميذ اللي ما مخلصينش بزاف. فهمتي؟ ولكن كان عندك objectif ديال انه تقري وتوصلي لداك الشيء اللي انت حاطاه في بالك، ديال انه الحمد لله OK وقع واحد le switch، وقعت لي accident، وقعوا لي des problèmes في الصحة ديالي، ولكن من بعد الحمد لله الامور مشات. الامور مشات مزيان. ودوك التلاميذ اللي قريت كنقولها وكنعاودها، انا ممتنة ليهم، حيت ملي كنت كنقريهم ما كيقولوش لي استاذه مالكي فمك، ما كنقراهاش في les commentaires. هنا فين بدات انا كنرجع الثقة لراسي، كنقول صافي ما شافوهاش. كنقول لماما ولا خواتاتي ما شافوش فمي بلي كيشوفوا المعلومات اللي كنتي كتقدميهم. يعني صافي، يعني انا خاصني ناخذ هذا ال principe ديال انه la personne اللي غادي نتعامل معاه غادي يشوف شنو عندي انا comme étant une valeur ajoutée، ماشي كيفاش انا. كيفاش انا دايرة غليظة رقيقه كحلة، فهمتي؟ كاين ناس حاليا دابا لحد الان كتشوفي في les commentaires والغليظه، صافي ما بقاش كيحرك. بقاش كيأثر فيك هادشي. فراسك هادي راه رسالة كبيرة لكاع الوليدات اللي دابا انت كتقريهم، باش انهم غادي يرجعوا ديك الثقة في نفسهم، لانه فاش كنكونوا صغار عاد ما كتكون الثقة في النفس ديالنا جدا مزعزعه. ف vraiment هذه رسالة كبيرة اللي غيكونوا ودرس كبير غادي يكونوا كيتعلموه منك الطلاب ديالك. انت دابا اليوم كتلاقي مع بزاف ديال الطلاب، كتكوني على احتكاك يومي مع هذوك الوليدات. شنو هما المشاكل اللي كيواجهوهم الطلبة هادو اليوم في نظرك؟ مشاكل ربما عندهم علاقة باللغة ولا بالتوجيه ولا بالثقة في النفس؟ هادو كلهم اللي قلتي مريم كاينين. la première des choses اللي هي تتلقاي les élèves ديال première année bac، هو في première année bac normalement خاصو يعرف شنو غادي يدير في deuxième année bac، تلقايه يقول لك وتا الباك ويحن الله، ما عرفش شنو غادي يدير. ما عرفش le manque، ما عرفش مثلا بغيت نكون ingénieur، OK شنو اللي خاصك باش تكون ingénieur؟ ما عرفتش. شنو هما les écoles d'ingénierie اللي كاين في المغرب ولا ailleurs du Maroc؟ ما عرفتش. شنو هي الدولة اللي بغيتي تمشي ليها من مورا ما دير الباك ديالك؟ ما عرفتش. ناخذوا الباك بعدا، فهمتي؟ ما كايناش. اولا كاين مازال عندنا le manque ديال l'orientation، كنقولها وكنأكد عليها وكنسطر عليها، vraiment كنسطر عليها، parce que كانوا عندي des élèves اللي جابوا des 16، des 17، des 15 وداروا la fac. ماشي كنعيب على la fac، mais عندهم d'autres opportunités اللي ممكن انهم يمشيو فيها بعيد ويختصروا الطريق، حيت ممكن la fac داروه parce que les portes ديال les écoles supérieures soit في المغرب soit ailleurs du Maroc تسدو مثلا، ولا ما كانش عارف l'information، ولا ما كانش كيقلب على l'information، ولا ما كانش en contact، ولا غير انه يت abonna مع الناس اللي كيديروا مثلا l'orientation، فهمتي؟ d'un côté، d'autre côté كاين des problèmes ديال ان التلامذ pour l'instant بزاف، كنقولها وكنأكد عليها، كيشوفوا كيقارنوا راسهم بالناس اللي déjà واصلين والناس اللي déjà مسطرين la carrière ديالهم ومسطرين طريقهم، وتيقول لك بغيت نولي بحال فلان فرتلان، ندير واحد الحاجة X، نصور فيها فلوس دغيا، نطلع la page، نطلع فيها مثلا les follow، نولي حتى انا ندير les collabs. ما بقاوش كيشوفوا ان القراية بالنسبه ليهم هما واحد ال clé اللي ممكن انها تخليهم يمشيو بعيد. لا، بغاو انهم ياخذوا الباك، الا فكروا انهم ياخذوا الباك وصافي، ممكن ناخذ الباك وندير la page انستغرام ونولي ندير des collaborations ونولي نصور فلوس وانت الاخير ما كاين في الحديد. وهذا autre problème اللي كاين بزاف بالنسبة ليا، هو بالنسبة لي كنشوفو بزاف خاصة في التلاميذ اللي كيكونوا عندي في العرض، c'est que معكازين، ما باغيين يديروا والو. كنشوفهم ما باغيين يديروا، حرفيا ما باغيين يديروا والو. تخيلي دابا الدورة الاولى راه سالت الدورة الاولى. في الدورة الاولى كان عندي les élèves ديال troisième année collège حتى le mois 1. استاذ شنو عندنا في الامتحان المحلي؟ حتى le mois 1، بقات لهم même pas 15 jours. يعني داك الحر اللي كان فينا حنايا على قرايتنا وعلى مستقبلنا، وكنجبدوا l'information من ما كانت ونسولو ونمشيو للمكتبات نقراو فيها les bouquins ونجلسوا مع les étudiants اللي هما اكثر منا ون partager مع l'information. هاد الحاجة في هاد الجيل هذا كنشوفها ما بقاتش كاينه صراحه. منين جاي المشكل؟ المشكل واش من الوالدين ولا من الطلاب ولا منكم نتوما كاساتذه؟ من التليفون. من التليفون. من المقارنات، من وسائل التواصل الاجتماعي، من ال social media والمقارنات. البنات ولا تبغى تشوف راسها مزوجه واحد لاباس عليه، يديها la Chine ولا يديها la Suisse ولا يديها n'importe quel autre pays وتعيش la vie ودير الطوموبيل ودير الاولاد وصافي، ما تقراش، ما ديرش مستقبلها. داك الشغف وداك الطموح كنشوفو ما بقاش ولا طفى ولا كاين ولكن قليل، ما بقاش كيف ما كان، d'accord؟ مع العلم انه قبيلة قلتي انه بزاف د الحاجات ولاو متوفرين دابا par rapport لشحال هادي. donc كنشوف انه زعما قبل ما كانش l'orientation، قبل ما كانش l'orientation، كتسنى الموجه يجي عندك مرة الا وصلت lycée ديالكم ولا ال collège ديالكم الا وصلت النوبه. دابا كاينه l'orientation. كاينه l'information. كاينه l'information، الله يعطيك الخير. كاينين الناس اللي تقدر تصوني ليهم، يعطي يجلس معاك نص ساعة ويعطيك شنو اللي كاين. Gratuitement. Gratuitement، الله يعطيك الخير، tu vois. Donc بحال l'agence ديالكم نقدر نتواصل معكم ولا نجي عندكم. استشارات مجانيه. Voilà، نجي عندك نقول لك مثلا ولا على l'équipe اللي خدامين عندك، voilà انا étudiante ديال tronc commun ديال sciences، عافاك شنو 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 بغيت ندير، ولا نصحيني ما عرفتش شنو غندير، تعطيني وقت ولا ما تعطينيش؟ Bien sûr نعطيك. وتوجهيني ولا لا؟ لكن الوليدات ما كيبحثوش، ما كيبحثوش، ما كيلقاوش المعلومه. اي في نظركم نتوما يعني كيفاش ممكن هاد المشاكل اللي انت هضرتي عليهم نحلوهم اليوم؟ يعني انت من المنطلق ديالك كاستاذه عندك عصا سحريه، كيفاش ممكن نحلوا هاد المشاكل باش الوليدات ما يبقاوش يعانيوا منهم؟ كنشوف مريم انه خاص يكون في هاد la génération ديال الاساتذة اللي طالعين دابا، parce que احنا عارفين باللي ال social media ولا فيها كلشي، ولا فيها les profs ما شاء الله ديال maths، physique، français، anglais، n'importe quelle matière كتقلبي عليه غادي تلقايها. نوليو عوض ما نعطيو غير l'information، نجمعوها مع ال motivation، نجمعوها مع l'orientation، نجمعوها مع ماشي l'orientation ça veut dire نديرو la tâche ديالنا وحدين اخرين les spécialistes في le domaine، لا، orientation ça veut dire شوف راه غدا مثلا غادي نحط لكم واحد la page اللي غادي دير واحد le forum مثلا ديال tel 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 tel. انا مثلا كاينه في اكادير، je vais cibler مثلا، انا مثلا abonnée عندك، انت عارفه les forums اللي كديروا، عارفه الدورات اللي كديروا، عارفه الاستشارات عندكم gratuitement. يسولني شي تلميذ مثلا ولا بلا ما يسولني في le live ديالي مثلا، نقول هاد الوقيته هادي راه بالضبط راه فيها l'ouverture ديال les écoles supérieures، غادي نخلي لكم واحد la story فيها tel tel tel. نتعاونوا بحال هكذا باش نقدو غير اللي قدرنا نقدوه، parce que vraiment تلامذنا كيتيقوا فينا وتلامذنا كيسمعوا لينا وتلامذنا كيبغيونا. Donc au lieu اننا نخليوهم هكذاك طايشين ما عارفين راسهم من رجليهم، الاستاذ خصو يحس بالمسؤوليه. Voilà، ماشي غير دير le live وتقري فيه la boîte à merveilles وتلونسي فيه l'offre ديالك وتخرج. عرفتي هذا le point اللي هضرتي عليه مهم بزاف، وكانت واحد la discussion مع واحد المدير ديال واحد المؤسسه، قال لي المشكل اللي كيعانيو منه الوليدات اليوم هو la motivation. وانا الراي ديالي علاش كاين هذا المشكل ديال la motivation؟ لانه استاذ كيجي كيوريك شنو خصك دير، ها كيفاش مثلا دوز الامتحان et cetera et cetera، ولكن الطالب راه ما عرفش راسو علاش كيقرا اصلا، شنو هي la finalité، فين غيوصل بهذيك القرايه، شنو هي la vision. Donc هنايا فين خاص تكاتف الجهود، نوريك the why علاش كتقرا، ونوريك الصورة ونبني معاك الحلم à travers التوجيه. والاساتذه يكون عندهم دور نموتيفيك، نوريك الطريق ديالك، ولكن à la fois نوريك ها كيفاش غتوصل هذيك الطريق à travers l'éducation، هذاك ال maths اللي كتقراها فين غيوصلك، ها la communication، اللغة اللي كتعلم بها فين غتوصلك، et cetera et cetera. دابا الا بغينا الوليدات اللي كيتبعونا اليوم ياخذوا le maximum d'informations من الحضور ديالك ديالنا اليوم، شنو النصيحة ديال واحد الوليد ولا واحد البنيته اللي باغا تتعلم اللغة الفرنسية ولا عندها الامتحان قريبا ومخلوعه وما عرفاش راسها منين تبدا وتالفه Soit quel est le niveau؟ Peu importe le niveau. D'accord, ok. غادي نقول باللي هاد البنيته هادي ولا هاد la personne اللي en général تالف، نعطي بعدا واحد، قبل ما نجاوبك على la question ديالك مريم، غادي نعطي واحد الحاجة زوينة للناس اللي déjà قلتها، نعاود ناكد عليها، الناس اللي كيبغيو يتعلموا la langue. كنشوف بزاف ديال les messages، بغيت نتعلم la langue، هو في la fac ولا هو من مورا الباك ولا هي une maman بغات تتعلم la langue française مثلا غير باش تكومونيكي مع الوليدات ديالها باقيين صغار. كنسولهم ونخليهم منهم راسهم، كنسولكم شحال ديال الوقت كتضيعوا باش انكم تتعلموا الفرنسي ولا l'anglais ولا soit quelle langue زعما اللي بغيتو تتعلموا ليها. Par contre شحال ديال الوقت كتضيعوا باش انكم تسكروليو؟ Donc الا شونجيتو هاد الحاجات بجوج، كونوا على يقين وقولوها لي في les commentaires، انا متاكدة مليار في المية انكم غادي ديروا واحد الطفره، واحد le changement اللي غريب. ضيعوا في الوقت، نقول ضيعوا في الوقت ديال انكم تعلموا français ولا n'importe quelle autre langue غير نص ساعة في نهاركم، كونوا اكيدين مليار في المية انكم غادي ديروا واحد التغيير اللي ما يمكنش، وغتصدموا من راسكم. من مورا واحد la période ديال un mois غتوليو تعرفوا بزاف ديال les mots اللي تعلمتوهم في ديك la période. و j'espère هاد الحاجة vraiment دار، parce que حنا انا من راسي وجبد مثلا على سبيل المثال، واش مريم ديال اليوم في التصوير وفي les lives وفي les vidéos هي ديال 2020 اللي كنت كنحط البيدوزه ديال 5 يترو وحدها وتحت منها كرسي ديال البلاستيك وتليفون، ما كنعرفش نديزاكتيفي les commentaires؟ Exactement، كيما كنقولوا à force de forger on devient forgeron. ما حدك تبقى تدير في هذيك الحاجه، اليوم كديرها بواحد الشكل، غدا كتزيد تحسن حاجة اخرى وانت غادي. دابا ملي كنقول مريم ديال 2020 ماشي هي ديال 2025. ما عمري كنت كنتخيل راسي غنديبلاصا من مدينة لمدينة باش نصور في استوديو. مثلا. مثلا، فهمتي؟ Donc le fait ديال انني بغيت نتعلم واحد الحاجة كيف ما بغات تكون هو انني نديرها. نديرها ونبدا وندير des actions quotidiennes. Voilà، نديرها régulièrement، d'une manière régulière، chaque jour، chaque jour، chaque jour. Le fait ديال انني ما عمري دخلت الكوزينه، حتى بنت ما عمرها دخلت الكوزينه. واخا سؤال، شنو هي نديرها؟ شنو انني نديرها يعني ولا نديرها؟ كاينين des applications، عوض ما ن installer غير تيك توك ولا انستغرام وفيسبوك في تليفوني، ن installer une application gratuite ديال مثلا les mots. مثلا كل نهار لغه، كل نهار كلمة جديده، جوج كلمات. ندخل مثلا عندي ويفي، ندخل مثلا des chaînes يوتيوب، فيديو فيه نص ساعه، كاينين دورات gratuitement. ندخل يكون عندي un petit bouquin، واحد l'agenda صغيره، كل نهار كن noter فيها، كل نهار كل نهار. الا جاني نتعلم غير خمسة الكلمات، ديك السيمانة غادي تخرج ليا 5 ضربيه في 7، 35 كلمه، نشد منهم غير 10، احسن من صفر. Exactement. Tu vois، donc وكاينين des dialogues، كاين des dialogues اللي هما très basiques، كاين des dialogues اللي هما très faciles، ساهلين انني نضبط فيهم la langue française. و l'application، بالنسبة لي انا l'application هي انني داكشي اللي تعلمته ما يبقاش في الدفتر، نهضر مع اختي، نهضر مع خويا، نتمزح مع ماما، نقول ليها جوج كلمات في راسك شنو تعلمت اليوم، تعلمت واحد ثلاثة الكلمات، عرفتي شنو كتعني هادي، شنو كتعني هادي. راه ماشي كنعلمها ليها، كن appliquer على راسي انا باش تبقى المعلومة مرسخه في بالي، tu vois. Donc هكذا انا كنشوف هكذا، parce que هكذا تعلمت. كنت كنبجغ الفرنسي انا واختي في كوزينه ملي كنغسلوا الماعن، بشوية بشوية كنهضر لك على كيبدا كيبان لك. بشوية بشوية كتشوفي راسك ك développer. ونزيد، هضرنا قبيلة على الثقة في النفس، زعما بصريح العباره، الا كنتي كدير واحد الحاجة وانت عارفها وكتقنها مزيان وكتعرف ليها، الثقة ديالك في راسك كتطلع بزاف ديك الحاجة بالضبط. Exactement. يعني ملي كنقول لك ما عنديش مع الفرنسي، الا كان كيهضر شي حد قدامك ولا الاستاذ كيشرح، كتقول الاستاذ كيشرح غير بالفرنسي، ما كيقول حتى شي كلمة بالعربيه. Par contre ماشي هذه هي l'intervention ديالك. الا جاب الله الاستاذ كان كيشرح بالفرنسي وانت كنتي ضابط، قبل ما يكمل la question tu الثقة في النفس كتجي من انجازات درتيهم، فيعني داكشي مترابط. خاصك تعرف راسك فين غادي، تعرف راسك علاش كتقرا الحاجه، تبدا دير des actions كل نهار باش انك تعلم ديك الحاجه. ومني غتعلم الحاجة الاولى والثانية وكتشوف بانك راه كدير واحد التطور، كتثق في راسك automatiquement. Donc هي معادلة هكا خصهم ياخذوها الوليدات. فقبل ما نبداو le jeu ديالنا باش نختموا البودكاست ديال اليوم، شنو هي بغيتك تعطي نصيحة ذهبية لكل طالب كيتبعك اليوم، soit par rapport le stress ولا الامتحانات ولا الحياة en général، اللي مريم تعلمتها من le parcours ديالها؟ هكا تقول لي انا هذه تعلمتها the hard way، ما كانش ساهل بالنسبة لي تعلمت حاجه، ولكن غنعطيها لك في طبق من ذهب. نبداو بالوليدات وموراها ندوزو للوالدين، حتى هما نعطيوهم نصيحة ذهبيه. D'accord. Face caméra. اللي غادي نقول للوليدات على طبق من ذهب، حطوا des objectifs، كتبوهم، ياك؟ كتبوا des objectifs ديالكم، بغيت ندير كذا وكذا وكذا وكذا. ومن الافضل انكم تجزئوهم، يعني اهداف عندها علاقة بالروحانيات، ما كنصليش نبدا نصلي، نبدا نصلي نطبق. ما عنديش مع الفرونسي، غادي نكون متاكد انه الاخر ديال هذا العام غادي نكون مثلا ضبطت واحد 20% ديال الفرونسي وبال pratique. بغيت نقرا على برا مثلا. Donc اي حاجه، بلا ما ن détailler لكم، اي حاجة كيف ما بغات تكون، بداها، ما تبقاوش تسوفوا، اليوم غدا غنبدا، اليوم غدا غنبدا، parce que غير كتضيعوا في الوقت. ما عمر غادي يجي الوقت ويقول لك السلام عليكم غتبدا اليوم. لا، انت اللي غتقولي اليوم غنبدا وتنوضوا ت appliquer. وديروا في بالكم بلي ال motivation المدة ديالها قصيره، ولكن الاستمرارية تمشي، وتوليو ت motiver يو راسكم براسكم. ما تسناوش n'importe quelle personne انه ي motiver ك باش انك تقرا. قرا لراسك، وقرا المستقبل ديالك، وقرا على قبل les objectifs اللي déjà قلت انت déjà حاطهم. وديروا في بالكم ان هاد الهضرة اللي كنقول لكم راه زعما ب l'application، بالواقع، بداكشي اللي عشتو انايا، ماشي بالهضره. داكشي كامل اللي قلنا راه طبقت فيه بزاف د الحاجات، وهي اللي خلاتكم تشوفوني جالسة في هاد البلاصة هادي. بالنسبه les parents، غادي نقول لكم الله يعطيكم الخير، كنترجاكم الله يجازيكم بخير، ثقوا في وليداتكم، قربوا لكم وليداتكم. زعما ما كيهمش انكم قاريين ولا ما قاريينش، حنا ما كنهضروش على le niveau ديال الوليدات، نتوما على راسنا وعينينا. غير حاولوا ت supporter يو الوليدات ديالكم وت suivi وهم، ماشي ب la pression، ماشي تضغطوا عليهم وتبزوا عليهم وتسدوا عليهم. لا، نقرب لولدي، نقرب لبنتي، نعرف شنو تيدير، ن orienter، نوجهو، نساعدو، نعاونو، وما نبزش عليه وما نفرضش عليه. وثقوا في راسكم وثقوا في، pardon، في وليداتكم، سمحوا لي، ثقوا في وليداتكم انهم الا جاب الله جاو وتشاوروا معكم في واحد الحاجه، فديك الحاجة راه بغاوها. حاولوا غير تصحوا ليهم le chemin ديالهم، ماشي تعوجوا ليهم le chemin ديالهم. يعني مثلا نقول لك انا بغيت نكون استاذه من بعد. OK مزيان، انت ما بغيتينيش نكون استاذه، بغيتيني نكون طبيبه، لا، ما واخا نكون طبيبه نكون رضيتكم ما رضيتش راسي، غدا ولا بعد غادي نخرج من ديك الحاجة parce que ما درتهاش عن قناعه. هادشي اللي كاين. نصائح جدا ذهبية والله، وكنتمنى انه الوليدات والوالدين اللي تبعونا اليوم يكون وصلهم le message. دابا ندوزو نديرو un petit jeu. انا موجده ثلاثة ديال les questions اللي غادي نسولهم لك. انا donc شكون اللي غادي يبدا؟ نبدا انا ولا تبداي انت؟ Vas-y نبدا انا. يلا vas-y. قولي لي مريم، واش اي طالب كيف ما كانت النقطة ديالو ممكن يقرا في la Chine ولا في مالطا؟ هذا السؤال زوين. Alors بعدا باش نحطوا الناس في le contexte، donc كما كتعرفوا الناس اللي متبعينا اننا ك Diravenir حنا كنعاونوا الطلبة في التوجيه، يعني باش انهم يلقاو الطريق ديالهم، وكنعاونوهم باش انهم يحققوا الحلم ديال الدراسة على برا، يعني في مالطا ولا في الصين. فاحنا كل نهار كيجيو عندنا طلبه مختلفين، كاين اللي كيكون عنده نقطة اللي مشرفة مثلا 17 18، وكاين الوليدات اللي كيكونوا يلاه جابوا 10 ولا 11. بالنسبة لينا ابواب Diravenir مفتوحة لاي طالب، que ce soit جبتي 10 جبتي 11 12 15 18، ضروري غادي نلقاو لك واحد ال placement في واحد ال university، وضروري عندك فرصة باش انك تنجح. انا ضد الفكرة ديال انه شي واحد اللي جاب واحد النقطة اللي قليله نقول ليه لا اسمح لي نسد الباب في وجهك ونقول لك لا ما يمكنش. There is a way، خاصنا نتقاتلوا على هذيك ال way. كاين جامعات اللي اليوم كيقبلوا الوليدات واخا ما عندهمش نقاط اللي طالعه. كاين امور اخرى اللي ممكن نخدموا عليها ديال انه مثلا ندفع ليه بكري، لانه ال dossier ديال un étudiant باش يتقبل على برا كاينين جامعات اللي كياخذوا ثلاثة الحوايج بعين الاعتبار. تياخذوا النقطة ديالك حاجة مهمة، لكن كاين اللي كياخذوا الوقيته امتى دفعتي حتى هي بعين الاعتبار، والملف ديالك كيفاش داير. والملف ديالك راه ما كيكونش فيه غير relevé de notes، ممكن نديروا فيه une lettre de motivation، ممكن يدير une vidéo تيهضر فيها علاش هو بغى يقرا في هذيك الجامعة et cetera et cetera، باش هذاك الوليد ما يضيعش ويكون عنده واحد le futur اللي مزيان. Donc يعني الجواب على السؤال ديالك هو نعم ممكن. نعم d'accord، vas-y votre question. OK très bien. بلاتي، واش كتشوفي ان السوشيال ميديا اليوم قادرة تبني اجيال ولا ممكن انها تدمر المستقبل ديالو؟ OK غادي نقول هي عندها سيف ذو حدين. الحاجة عارفينها متاكدين منها، هي كتبني اجيال parce que كما قلنا قبيلة كاينين الناس اللي في الجبوله، الناس اللي ما واصلينهمش بزاف ديال les moyens باش انهم يخلصوا les cours، وما عندهمش plus ou moins كاع البلايص فين يديروا les cours. وصلت لهم السوشيال ميديا les cours à distance، وصلت لهم السوشيال ميديا des lives gratuits، وصلت لهم السوشيال ميديا شنو واقع في الحياة هنايا من غير الدواور من غير الجبوله et cetera. و en même temps كتهدم اجيال parce que ولينا tout le temps كنسكروليو، ولينا tout le temps كنقارنوا راسنا بوحدين اخرين اللي déjà واصلين ومسطرين حياتهم، ولينا tout le temps تنضيعوا الوقت في التفاهة، ولينا tout le temps تنشوفوا des étudiants ولا des élèves اللي عوض ما يمشي قبل قرايتهم قبل لينا كبيسهم قبل لينا تيك توك et cetera. Donc كما قلت هي عندها سيف ذو حدين، الواحد يكونترولي راسو، يعرف راسو الوقت ديالو ثمين. OK النهار ديالي خاصو يكون productif، دوز قريت مثلا la journée ديالي قريت فيها، دوزت فيها les cours، ما فيها باس نسكرولي نص ساعة مثلا ونكونترولي راسي، ماشي نبقى كنسكرولي وتابعيني les devoirs، غدا عندي الامتحان ديال ال physique ما كتبش la leçon ديالي، الدرس ديالي ما درتوش، غطيت la séance ديال le cours ديالي parce que ما رديتش البال، بقيت كنسكرولي تفات لي الوقت، عاود ما ندخل مع 7 لقيت راسي في 9 وانا باقي حل راسي. ربما تكون شي حاجة اللي كنجازي بها راسي مورا ما دوزت واحد النهار productif ودرت فيه بزاف ديال الانجازات. حنا ماشي contre، حيت الا كنا contre غادي نولوا contre روسنا بعدا، parce que déjà حنا حاليا في السوشيال ميديا كنبارطاجيو l'information في السوشيال ميديا، غير الواحد يكونترولي راسو فقط ويختار شكون كيتبع. Exactement. OK très bien. Donc انت دابا كيفاش غادي نتعاملوا مع التدخل ديال les parents في المسار الدراسي ديال les élèves ديال voilà les élèves ديالو les élèves ماشي ديال فمي. عرفتي هذا سؤال مهم، لانه كما دوينا اليوم كيجيو عندك اباء اللي كيقول لك انا بغيت ولدي يدير la médecine ولا بغيتو يدير l'ingénierie، alors que الوليد ما كيكونش باغي داك ال field ولا داك التوجه. فحنا عندنا واحد القاعدة ذهبية، الا جا عندنا الاب وقال لنا عافاكم اختاروا، يعني رافقوا الطفل ديالي ولا الابن ديالي باش انه يلقى الطريق ديالو، كنقولوا ليه à condition انه مني غادي نبداو معاه الحصة ديال التوجيه خاصو يكون راسو ما يكون معاه حتى شي واحد. علاش؟ لانه. بغينا نجلسوا مع داك l'étudiant، هو ماشي بغينا نجلسوا مع les décisions ديال les parents ديالو ولا les décisions ديال صحابو. Even صحابو ما خصهمش يكونوا معاه. علاش؟ لانه في هذيك الحصة هي بحال c'est comme une thérapie، خاصك تدخل ندوز معاك des diagrammes، نعرف شنو كان الحلم ديالك فاش كنتي صغير، شنو هما العقد النفسية اللي عندك، كيفاش كتشوف العالم، شنو هما الاحلام ديالك اللي ربما انت ما قلتيهمش لوالديك، ما قلتيهمش حتى لصحابك. كيبقاو secret بينك وبين راسك. Exactement. ف مهم جدا انه من يجي عندنا l'étudiant يكون راسو ندوزوه من هذيك la séance. و généralement فاش كيخرجوا دوك الوليدات كيكونوا كيحسوا براسهم يعني بحال كان في واحد la thérapie، بحال صافي تسولاجا، لانه راه كتكون عندهم الفكره، خاص غير شي واحد اللي organiser لهم الافكار ديالهم ويقول لي بلي c'est possible، غير خصك تشبت بها، ها هما les exemples اللي نجحوا بها et cetera et cetera. وحتى الاباء من ورا ما كنجلسوا يعني مع الوليدات وكنلقاو معاهم الطريق ونقادوا لهم le plan de carrière، تنشرحوا لهم لانه ربما كيخصهم غير اللي يقول لهم l'information بانه راه هذيك الطريق اللي اختار الابن ديالهم راه فيها واحد le futur، راه كاينين des exemples اللي وصلوا. ومني كتكون هاد يعني واحد الطرف ثالث اللي كيشرح الاباء وكيشرح الوليدات، généralement يعني الحمد لله في كاع les cas اللي جاو عندنا مشينا في الطريق اللي اختارها. كلشي كيخرج satisfait. كلشي كيخرج satisfait، لانه au final كما قلت لك ملي كتجي كت creuser كتلقى الاباء فقط خايفين على وليداتهم. هذا هو. ما شاء الله. السؤال الثاني، شنو هو السر ديال النجاح ديال العلاقة ما بين الاستاذ والتلميذ من التجربة ديالك؟ OK، انا غادي نختصرها في جوج كلمات، ان الاستاذ يتعامل مع التلاميذ كيف ما كان كيبغي يتعاملوا معاه الاساتذة ملي كان طالب. من الاخر. من الاخر، ما ديرش عليه استاذ وهو تلميذ. تحاول تقربوا ليك، parce que ممكن الا قربتيه ليك يقدر يقول لك des choses اللي ما غايش يقولهم les parents ديالو في القراية ديالو bien sûr. ممكن والديه ما واعيينش، ما قاريينش كما déjà قلنا. ممكن انه ياخذك انت un exemple. ما ديرش عليه استاذ هكا. OK، يعني تكون علاقة انسانيه. علاقة انسانيه، تحببوه في الماده، تتعامل معاه par amour، كما الا كنتي انت كتعامل par amour في المادة ديالك déjà. الا كنتي كتعمل في المادة ديالك par amour، كون على يقين ان داك ال feeling وداك ال vibe غادي يوصل. غيوصل l'élève وغتحببوا في الماده، وكون على يقين انه الا حب المادة غيعطي فيها مزيان. OK، très bien. La dernière question مريم، واش اي طالب مهما كانت النقطة ديالو ممكن، لا، plus ou moins دوزناها. واش اللغه، voilà، واش اللغة تقدر تكون عائق كبير قدام l'étudiant اللي باغي يقرا على برا؟ سؤال مهم صراحه. اللغة بعدا اولا، باش غادي نمشي نقرا على برا خصني نعرف بانه القراية ما غاديش تكون باللغة الفرنسية ولا باللغة ديالي الام اللي هي اللغة العربيه. ملي غنمشي نقرا على برا، مثلا في الدول اللي حنا كنصيفطوا لهم، حنا كنصيفطوا الدول اللي ممكن انك تقرا فيهم باللغة الانجليزيه. فاللغه اكيد غادي تكون شي حاجة مهمه، لانه غتمشي غتلاقى مع des profs اللي كيقريوك باللغة الانجليزيه، راه ماشي غيشرح لك بالعربية ولا غيشرح لك بالفرنسي، هو اصلا prof اجنبي. اللغة التواصل الوحيدة اللي غتكون بينك وبينه هي اللغة الانجليزيه. فهنا اللغة جد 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 مهمه. ما غاديش ننكر بانه كاين جامعات اللي كيطلبوا ال IELTS، اللي كيطلبوا ال TOEFL، اللي كيطلبوا مثلا فرنسا TCF وبزاف، exactement، بزاف ديال اللي هذا اخرين. Donc اللغة اليوم هي واحد الحاجة اللي vraiment مهمه، ماشي تنقراها غير باش نمشي ندوز الامتحان ديال ال sixième وصافي، mais خاصني نخدم على la communication ديالي، لانني غادي نحتاجها في interview with the university اللي غيجلس قدامك prof يسولك علاش بغيتي تدخل هذيك university، ان خاصك تجاوبوا باللغة ديالو، ربما الفرنسية ولا ربما الانجليزيه. فالجواب هو نعم، ضرورية ومهمة جدا، لكن كاينين des facilités. الا الطالب اليوم جا عندنا ما عندوش اللغة l'anglais مزيان، كنقولوا ليه ممكن انك تمشي في سنة تحضيرية اللي كتقرا فيها اللغة مثلا الصينية ولا اللغة الانجليزية en même temps، وت préparer راسك العام اللي من وراه تقرا فيه التخصص. كاينه هاد l'option هادي. كاين طلبه اللي كنقولوا لهم جلسوا في المغرب، انت بغيتي تمشي تقرا في هذيك الدوله، مهم بالنسبة لك انك تكمل في هذاك التخصص في هذيك الدولة في هذيك الجامعه، خذ 1 year قرا فيها، طور فيها اللغة ديالك and سير. ولكن هادو في الحالات اللي كيكون الطالب ما كيعرف حتى شي حاجة في هذيك اللغه، ما عندوش حتى ال basics كما كنقولوا، يعني les bases. الا كان عنده les bases كنقولوا ليه ربما ممكن انك تمشي كتفهم، هذا هو le plus important، la communication. Une fois غتوصل la destination، ديك الساعة غادي تتعلمها وغتبدا، à force de forger on devient forgeron. Donc هذا هو الجواب ديالي. قبل ما تعطيني la question، قبيلة قلتي واحد الحاجة مهمه، بغيت غير تعطيني عليها plus d'explications. قلتي لي le dossier، واش le dossier الا جاب الله جمعت معاه مثلا واحد l'attestation ديال انني درت عام ديال la langue anglaise ولا عام ديال la langue française ولا les deux en parallèle، واش زعما؟ Ça pousse le dossier انه يمشي مزيان. Exactement، ولا بد من الحوايج اللي اي attestation de langue ولا de motivation ولا de recommandation مهمة في le dossier ديال الطالب، لانه الجامعة كيكون عندها اختيارات، يعني عندها مقاعد محدودة واختيارات كبيرة في الطلاب. فاي حاجة اللي غادي تكون point de différenciation ديال طالب par rapport لطالب اخر هو un point de plus في le dossier ديالو. Donc هذا هو الجواب ديالي. ودابا غنوصلوا لاخر سؤال في الحلقة ديال اليوم، هو واش ضروري نقرا ونكمل المسار الدراسي ديالي كامل، ولا ممكن انني نكتفي بتكوين في l'e-commerce و trading وندخل فلوس، ما عندي ما ندير بهذه القرايه؟ شكرا على هذا السؤال، شكرا مريم على هذا السؤال، ختامه مسك. Il est très important. بزاف ديال الناس كيسحب ليهم باللي، ولا بزاف ديال les étudiants plus ou moins كيسحب ليهم باللي الا جاب الله عرفت كيفاش ندخل فلوس صافي راني شبعت من القرايه. القراية بعدا، القراية اولا وقبل كل شيء كنقراو راسنا قبل من شي حاجة واحدة اخرى. كنقرا باش نوعي راسي، باش نثقف راسي، باش نكون كبير في دماغي. ملي كنقول مثلا واحد la personne اللي عنده bac plus 3 وخدام، ماشي هو واخد مثلا attestation ديال formation في شي بلاصة ودماغو خاوي، تم اللي غتبغي تهضر معاه ما عندوش bagage، ما عنده ما يعطيك، ما عنده باش ينفعك. Donc اللي غادي نقول في هذا le côté هذا هو انه مزيان اننا نديرو trading، مزيان اننا نديرو l'e-commerce، ولكن ما نفرطش في قرايتي، parce que غدا ولا بعد غدا وفي داك l'e-commerce نيت، في داك trading نيت غنحتاج. ال trading je pense كيدار ب l'anglais. Exactement. Donc حنا كنهضروا على la langue. L'e-commerce غادي يخصوني les mots clés، خصني نتعامل، عوض ما نتعامل مثلا مع بزاف ديال les agences، مثلا واحد كيدير مثلا livraison، انا ما عرفتش شنو هي كلمة livraison مثلا، ما عرفتش كيفاش ندخل les données في ال PC. Donc هنا خاصني ضروري نكون قاري، قاري بمعنى الكلمه، ماشي نكون ضروري واخد الماستر ولا واخد الدكتوراه ولا هذا، ماشي زعما contre، ولكن ما نكونش انا درت sixième bac libre ونخرج ونقول voilà غادي ندير trading وغادي نطيح في سوق الشغل هكذاك، parce que سوق الشغل الا دخلتي ليه راه غادي تلقى بزاف ديال الصدمات وبزاف ديال الامور كعائق، منهم انه ما عندكش assez de bagage. كاين des formations ب l'anglais، ما عندكش la base، ما عندكش باش تتعلم ديك ال formation ديال انك دير داك trading. Donc انا كنقول خلاصه، كنقول ان القراية très importante وكتفتح لينا بزاف ديال الافاق وكتخلينا يكون عندنا واحد l'avenir اللي هو زوين، وبالعكس نقدر ندير داك trading بالقرايه ديالي وبالمستقبل ديالي اللي هو انا بنيتو بال carrière ديالي اللي فيها بزاف ديال القراية ودماغي عامر. ن sécuriser le parcours académique ديالي، وديك الساعة peu importe المسار اللي بغيت نمشي فيه وال skills اللي بغيت نتعلمهم، راه ديك القراية اللي قريت غادي تعاوني باش انني نوصل لهذاك l'objectif. شكرا بزاف استاذه مريم، والله ما سخيتش بك. شكرا على الحضور ديالك اليوم، استفدنا بزاف، و je pense حتى الناس اللي تبعونا اليوم غيكونوا استافدوا، خداو بزاف ديال المعلومات من المسار ديالك اللي جدا فيه بزاف ديال الدروس وبزاف ديال التحفيز. ان شاء الله تكون لنا جلسه اخرى ان شاء الله ومعلومات اخرى نشاركوها مع الطلبه. كانت معكم مريم درني في البودكاست ديال Dire Avenir. نتلاقاو ان شاء الله في حلقة مقبله مع ضيف او ضيفه جديدة معنا في البودكاست. تهلاو في راسكم.